تفتكر ايه اللي بيخلي اليوتيوب يرشح لك فيديو زي ده؟ تفتكر ازاي ممكن شركة زي شي ان ترشح لك المنتج اللي انت نفسك فيه وتفكر فيه قبل ما حتى تطلبه؟ السر كله في كلمة واحدة، الكلمة هي تحليل بيانات. تحليل البيانات ببساطة شديدة هي تحويل جبل ضخم من الارقام لمعلومات واضحة الشركة تقدر تاخد على اساسها قرارات. في الفيديو ده هنعرف مع بعض ايه هو تحليل البيانات بشكل مبسط وبخلال امثله، وليه تحليل البيانات هو اهم مهاره ممكن تتعلمها في 2025، وازاي ممكن فعلا يغير مستقبلك ومستقبل الشركه اللي انت شغال فيها. ليه الشركات العملاقه ممكن تدفع رواتب خياليه للداتا اناليستس ولكل تيم الداتا، داتا انجينيرز وداتا ساينتست وداتا اناليست، واحنا طبعا كنا عاملين فيديو قبل كده هتلاقيه في وصف الفيديو بيتكلم على ايه الفرق بين الثلاثه دول، وايه المجالات اللي ما ينفعش تكمل خلال السنين الجايه من غير داتا اناليسيس. خلينا نبسط، تخيل لو عندك جبل من الارقام، لو سبته زي ما هو مش هيبقى ليه اي معنى، انما لو حللته هتقدر تطلع منه كنوز. تحليل البيانات ببساطه هو جمع الارقام ثم تنظيفها ثم دراستها وتحليلها واستخراج الانماط منها ثم عرضها على اصحاب البيزنس واصحاب القرار لاتخاذ القرار السليم. والهدف من كل ده هو اتخاذ قرار سليم للشركه مبني على ارقام وحقائق، مش مبني على تخمينات واراء مختلفه من الناس. يعني من الاخر تحليل بيانات بيحول الفوضى لمعلومات منظمه تقدر تطلع الشركه لقدام. تفتكر ليه كل الناس دلوقتي عماله تتكلم على الداتا؟ لان كميه البيانات اللي بننتجها يوميا كميه خياليه، ومن غير محللين بيانات الارقام دي هتبقى مجرد وش. ولكن مع التحليل الشركات هتقدر تعرف ايه اللي بيكسبها، وكمان هتقدر الشركات تتنبأ بالمنتجات اللي الافراد هيشتروها. حتى الافراد ممكن يستخدموا الداتا بتاعت حياتهم الشخصيه ويقدروا من خلالها يطوروا حياتهم عن طريق تحليل البيانات دي. بمعنى تاني، لو انت بتعرفش تحلل البيانات في 2025 كأنك طفيت النور وماشي في حتة ضلمة ما انتاش شايف الطريق. تعال ناخد أمثلة واقعية. نتفليكس من ضمن المنصات المشهورة عنها ان هي تستخدم تحليل بيانات بقوة، وطبعا هي هدفها الرئيسي ان تخلي الناس تقعد تتفرج على المنصة بتاعتها ليل نهار. عشان تعمل كده بتستخدم تحليل البيانات بتاعت الناس اللي على المنصة عشان دايما ترشح لهم المسلسلات والافلام اللي هم هيبقوا نفسهم يتفرجوا عليها. بس طبعا دي مش دعوه ان احنا نتفرج على نتفليكس. مثال تاني اشتغلنا عليه فعلا في داتا سكول، كنا بنحلل البيشنت جيرني، رحله المريض من اول ما يدخل الطوارئ لغايه اما اتشخص في وقت قد ايه، انهي دكتور شخصه، اتحجز في وقت قد ايه، وكل حاجه من الحاجات دي كانت كي بي اي وليها ستاندرد معين. فده كان بيدينا رؤية عامة لقسم الطوارئ في المستشفى. فتحليل البيانات مش مجرد بيزود أرباح الشركات، ده كمان ممكن ينقذ حياة بني آدمين في مستشفيات. هتقول لي أنا كفرد ليه محتاج أتعلم تحليل بيانات في 2025؟ لأن تحليل البيانات هو من أهم المهارات في 2025، وده طبقا لمنصات عالمية في الاقتصاد في أمريكا. طبعا عشان تتعلم تحليل بيانات مش محتاج تكون مبرمج ولا عبقري الرياضيات ولا أي حاجة من الحاجات دي. ممكن تبدأ بأدوات بسيطة جدا زي الإكسل أو جوجل شيت، وتفضل تتعلم وتتقدم لغاية ما تتعلم بايثون وسيكوال، وتقدر تعمل بيهم مشاريع كبيره كمان. يعني تحليل بيانات مش مجرد بيفتح لك سكك شغل وخلاص، لكن ده بيكون عقليه عندك يخليك تحلل وتفكر بشكل منطقي في حياتك كلها. الخلاصه تحليل البيانات هو لغه المستقبل، هو اللي بيحدد مين هينجح فعلا ومين هيتاخر. في 2025 اللي بيعرف يقرا بيانات هو اللي هيعرف يقرا المستقبل. بس خد بالك، تحليل بيانات مش مجرد ادوات وخلاص، تحليل بيانات هو كمان عقليه بتبنيها مع الوقت. عشان تفهم يعني ايه عقليه محلل بيانات اتفرج على الفيديو اللي طلع قصادك على الشاشه ده. ما تنساش تعمل لنا لايك لو عجبك الفيديو وشير مع اصحابك.